بما انه معايا ياسين هو اللي يعطيني تفاصيل. ياسين، ما قصة هذه المؤامرة؟ وهل الملف الجزائري فعلا لن يدرس حتى والتنظيم سيذهب الى المغرب؟ شوف قدع، كل شيء تم، نقول لك ربما تحضيره ولا في كاس العالم هذه قدع، في كاس العالم، لانه اليوم احنا كنا كتبنا وقلنا باللي الجزائر منذ اليوم الاول من انسحاب غينيا، الجزائر ممثلة في وزير الشباب والرياضة ورئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم كانوا اعلنوا رسميا خلال قرعه كاس افريقيا للاعبين المحليين عن ترشح الجزائر رسميا. ولما كان رئيس الكاف في الجزائر تم استقباله كذلك من طرف رئيس الجمهورية، يعني وكان اعطاله رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، اعطاله كما يقول لك ضمانات، قال له، اعطاله ضمانات انه الجزائر راح تمد كل الامكانيات وتسخر كل ما تملك قدا من يعني كل حاجة يمدوها للملف هذا. اليوم لما نشوفوا الملف الجزائري قاده بست ملاعب، يعني راهي جاهزة 100%، الملاحق يعني فيه مطارات، فيه فنادق، فيه يعني كل الملف الجزائري متكامل 100%. ولكن نظن قاده انه بعض الدول وعلى راسها قاده نقولها صراحة المغرب يحاولون يعني بكل الطرق يعني باش يدوا احتضان كاس افريقيا من الجزائر. انا نظن قدا نقولوها دائما باللي انه حتى رئيس الكاف قدا البلد اللي يروح ليه يقول باللي انتم عندكم احسن بلد واحسن الملاعب، عندكم احسن، ولكن نظن قدا عنده علاقات وطيدة مع المغرب. نظن قدا بطريقة او باخرى راح يعطي لهم نسخه من نسخات. يقولوا انه اعطى لهم نسخه 2025، ويعني ما يقدرش يمد يعني لنفس البلد من نفس المنطقة شمال افريقيا في 2027. نظن اخر الجزائر الى 2029 ومد الملف المشترك الى يعني الملف المشترك بين بنين ونيجيريا. والبنين في 2027.